عليكم أخي، نحن عملنا الاقتراح هذا البسيط مشان الغاز، صار بالقنينة ب 10000 وب 11000 وما بعرف منين، يعني قمنا صممنا الاقتراح هذا، صممنا جبنا قنينة غاز فاضي، طبعا فاضي هاي فاضي، لحمنا لها بلف تبع سيارة، حصلا يكون تبع سيارة مو tubeless، تبع شحن، تبع شحن، شايف؟ بنعبيها هواء. هو انا ناقص شغله عندي انه ركب هون ساعة ضغط مشان اعرف شحال فيها ضغط، قلنا راح نركب ساعة ضغط. هاي الهواء بيجي ممدد الانبوب من الهواء هيك الى هالقطرميز هذا، حاطين له نص لتر بنزين، شايفينه؟ هذا هالخرطوم بيجي لوين؟ لتحت، بولد الهواء، بعد الهواء من حرف السكاره وبيجي هيك، شايفين لوين رايح؟ على الغاز، شايفين هيك. هلا راح نجرب لكم اياها، تفرجوا شلون نستعمل من هون. شايفين غاز نظامي، غاز نظامي، ها ونقويه ونضعفه على كيفنا. وهاي الانبوبة طلعوا شلون عم تعمل الهواء، تعطي الهواء، تعطي الهواء من هون، عم يعطي الهواء لهون على الغاز. هاي شغلتنا وشغلتنا بسيطة. وهذا النص لتر تقريبا بوفيكم 10 ايام 15 نهار، بس علينا نحن هون الضغط، بس بدنا هواء نحن، بس الهواء. هلا صف علينا الهواء، ما في اشكال. والسلام عليكم، ومعكم اخوكم ابو عبد مورك بن مورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.